بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. ترانزيت 6. ركز. الحلقات اللي فاتت اتكلمنا ان احنا اصلا من الجنة، وبعدين نزلنا على الارض ترانزيت، وبعد كده باذن الله رب العالمين رايحين تاني الجنة. فاحنا من الجنة ورايحين الجنة، فاحنا على الارض ترانزيت، وبالتالي تعيش على الارض بقوانين الارض. قلنا من قوانين الارض مثلا انك ممكن تعتبره قانون ان كله بيتعوض. يعني ايه كله بيتعوض؟ يعني ربنا سبحانه وتعالى حط في الكون كده الاخرة هي اللي مفيهاش حاجة بتتعوض، هي يوم حساب، يا جنة يا نار، وكل حاجة رايحة بطريقين ملهمش تالت. لكن الدنيا لا، الدنيا فيها حاجات كتيرة جدا ربنا سبحانه وتعالى بيعوضها، في موت وفي حياة، في ليل وفي نهار، في حاجات كتيرة جدا زي بعض وعكس بعض، فكله بيتعوض. قلنا خليك زي الكون، ما بيركزش مع اللي بيقع منه. وبعد كده قلنا ان في حاجات مش هتتعوض في الدنيا، في حاجات ربنا سبحانه وتعالى شاء ان يكون الفصل فيها في الاخرة مش في الدنيا، فيها حقوق وفيها مظالم وفيها حاجات كتيرة جدا، فيها دعاء لم يستجاب، وفيها أحداث كانت بتحصل في حياتك وأنت مش عارف الحكمة، ولكن الله سبحانه وتعالى هو الحكيم يعلم. وقلنا ما تتقالاش. يعني إيه ما تتقالاش؟ ما تحطش نفسك منصب إله، إلزم مكانك، أنت عبد وسبحانه الرب، خليك مستسلم ليه، متأكد إن ما أراده الله وقع، وما وقع وقع لحكمة، وحكمة الله خير مطلق. طيب، ترانزيت النهاردة ركز. يعني إيه ركز؟ لما بنبقى صايمين الايام دي وبعدين نبص في الساعه نلاقي فاضل على الفطار 5 دقايق، بتستبشر جدا وتنسى اصلا ان انت كنت عطشان، وبتبقى حاسس انك كويس جدا وخلاص الحمد لله. طيب لو انت نفس العطش لكن بتبص في الساعه لقيت فاضل على الفطار 3-4 ساعات، هتحس ان العطش اتضاعف، وانك مش قادر تستحمل، وان اليوم طويل جدا، وانك حران جدا، وانك محتاج تشرب دلوقتي، وانه يا رب الصيام ده كتير قوي عليا وانا تعبان قوي مش قادر. دي استراتيجية بنستخدمها في عقلنا مع حاجات كتيرة جدا، منها أحداث ومواقف بتحصل لنا، حاجات كتير بتعدي علينا، تبقى أنت دايما تبص لآخرها وأنت ما تعرفش آخرها، فبتفضل عايش في المشكلة تكبر معاك ما بتقلش. ليه؟ عشان أنت ركزت على المشكلة، ما ركزتش على الحل. طيب، فالتحديات اللي بتقابلنا في حياتنا أصلا حاجتين: في حاجات ليها حل، في واقع تغيره وواقع تتعامل معاه. طب الحاجات اللي ليها حل او الواقع اللي تقدر تغيره، الواقع اللي تقدر تغيره اقعد حدد مع نفسك ميعاد، وانك تقعد تفكر في الحل ومش عارفه ايه، وتقعد تجمع الحلول وتفكر وتستخير وتستشير وكل الحاجات دي كلها، وتضع الحلول وتبتدي انك تحل. دي الحاجات اللي ليها حل. لكن في حياتنا حاجات ملهاش حلول، بيكون السؤال اللي احنا دايما بنساله لنفسنا: طب وبعدين؟ فطب وبعدين ده ما يجيلناش اي بعدين، خلاص هي كده وقفت، هي كده دماغك اصلا وقفت، هي مش هتشتغل. ليه؟ لانك ركزت على المشكله ما ركزتش على الحل، مستني النتيجه او الاخر، واصلا النتيجه والاخر لا يعلمها الا الله سبحانه وتعالى. مش كل حاجه عارفين نتيجتها، حتى لو كل حاجات ممكن تكون متوقعين نتائج بعض الاشياء، لكن مش كل حاجه بنلاقي نتيجتها. في ناس بتقعد تدعي كتير جدا باشياء، لكن الله سبحانه وتعالى يريد ويشاء ان الحاجات دي ما يقعش ليهم منها نصيب في الدنيا، ويقع منها نصيب باذن الله في الاخره، او هم يكونوا مش عارفين خيرهم، الخير ليهم فين، ربنا سبحانه وتعالى ما يستجيبش ليهم باللي هم عايزينه، لكن يستجيب ليهم بما هو خير. فأحداث كتيرة جدا بتحصل في حياتنا بتكون مشكلتها دايما طب وبعدين، فتركز في المستقبل وتنسى الحاضر، وما تعيش الحاضر وتتوه في المستقبل. عشان كده نلاقي دايما علماء النفس عندهم معضلة مع الناس. ايه هما؟ ان دايما البني ادم عايش يا اما في الماضي، فعايش بالخوف واسر الماضي بمشاكله، باحداثه، بالحاجات اللي حصلت، بالتجارب اللي فشلت، وما بيفتكرش غير اللي فشل، ما بيفتكرش ابدا الحاجات اللي نجح فيها، فبيعيش اسير لده. يا اما بيعيش اسير او بيفكر يأسر دماغه في المستقبل، ما بيعيش دلوقتي، الحاضر ده ما بيعيشوش، هو عايش بالماضي ومستقبل، ما بيعيش حاضر. وهنا تكمن مشكلته، بيبص للماضي فيلاقي حاجات ممكن تخوفه، يعني دايما الخوف بيبقى من اشياء حدثت، لكن القلق من اشياء لم تحدث. فالبني ادم عايش بالخوف من الماضي وقلق على المستقبل، خوف من اللي حصل قبل كده وقلق من اللي هيحصل بعد كده. طب وبعدين؟ ما هو ده مش هيجيب له نتيجه، طول ما انت مركز على المشكله المشكله هتكبر اكتر. طب ايه الحل؟ الحل ايه؟ ربنا سبحانه وتعالى لما نيجي الجنه ما فيهاش لا ليل ولا نهار. يعني ايه ما فيهاش ليل ونهار؟ يعني ما فيهاش ايام، وهي يبقى فيها ايام ليه اصلا؟ انت عمرك محسوب سنين، فالسنين شهور، والشهور اسابيع، والاسابيع ايام، والايام ساعات، ليل ونهار.
فانت عشان ليك عمر فليه وحدات بتتقسم. لكن في الجنة بإذن الله رب العالمين خلود دائم. محتاج ليل ونهار في ايه اصلا؟ يعني محتاج ايام في ايه؟ لو ربنا سبحانه وتعالى شاء كان، لكن الله سبحانه لم يشاء. مفيش ليل ونهار في الجنة، مفيش ايام وحدات. محدش حكى لنا ان في وحدات ايام في الجنة. مفيش وحدات من الوقت في الجنة. ليه؟ لان خلود. هنقسم الوقت ليه اصلا؟ الجنة مش كده. بس احنا عايشين فين؟ على الارض. احنا عايشين في الدنيا بقوانين الدنيا، بقوانين الترانزيت. فمن قوانين الترانزيت ان في حياتك متقسمة يوم، اي سنوات، السنوات شهور، والشهور اسابيع، والاسابيع ايام، والايام متقسمه ليل ونهار. شاء ربنا سبحانه وتعالى كده. وملائكه يتعاقبون عليكم بالليل والنهار. ربنا شاء كده. اليوم متقسم كده، في اذكار صباح وفي اذكار مساء. حتى كنت سمعت قريب حد بيقول ايه، اذكار الصباح والمساء دي مش محتاجين ان احنا نقولها يوميا. ليه؟ لانك محتاج تقول لربنا مره واحده بس يا رب احميني، وخلاص هو كده هيحميك لاخر وقت. هي المشكله مش ان ربنا سبحانه وتعالى يحميك، وهو سبحانه وتعالى الرحمن الرحيم العدل الحكيم القدير بكل أسماء وصفاته في كل لحظة معاك أصلا. هو الحفيظ سبحانه اللي بيحفظك. لكن الفكرة إنك أنت نفسك محتاج تفتكر ليل ونهار الأذكار دي. محتاج تفتكر بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. أنت اللي محتاج تفتكر ليل ونهار إن في حد بيحميك. أنت اللي محتاج تفتكر دايما إن اللي بيرزقك هو الله. إن الخير والسعادة والنفع والضر والرزق بيد الله سبحانه وتعالى. انت اللي محتاج تفتكر، مش ربنا سبحانه وتعالى يعني حاشاه هو عايز حد يفكره. انت اللي محتاج تفتكر. فربنا سبحانه وتعالى خلق الدنيا فيها ليل ونهار، فيها ايام، يفصل بين الايام بالنوم. ليه؟ حتى في اثر يعني وان اختلفوا في صحته يعني مش مهم، المهم ان هو ايه، يقول لك يا ابن ادم إيه، اني يوم جديد او اني خلق جديد وعلى عملك شهيد. كل يوم طالع هو بيقول لك انا حاجه جديده طالعه لك، انا حاجه ما كانتش موجوده قبل كده وبقيت موجوده. فاحنا لو ركزنا في المعنى ده، ان انت تركز في اليوم، مالكش دعوه بالماضي وتعيش فيه في اللي حصل، مالكش دعوه بالمستقبل وهيحصل ايه واخرته ايه. لان الاسئله دي بتجيب هم، بتكبر المشكله، بتخليك ما تعرفش تلاقي الحل. امال اعمل ايه؟ اول ما تلاقي التفكير ده سيطر على دماغك، غير تركيزك من المشكله للحل. طب هو انا بايدي حل معين؟ لو بايدك خطط له. طب مش بايدك خلاص اعمل ايه؟ اعمل رابط. يعني ايه رابط؟ كان المدرب بتاعنا يعلمنا لان اللي بيخاف من ربنا سبحانه وتعالى ربنا بيخوف منه كل شيء، واللي بيخاف من اي شيء، واللي بيخاف من اي كائن من الكائنات يعني خلاص بقى ربنا سبحانه وتعالى هيخوفه من كل شيء. وبالتالي كان يعمل لك دايما رابط. يقول لك لو انت مثلا بتحس بخوف، طب رابط الخوف ده اعمل ايه؟ اول ما يجيلك احساس الخوف من شيء معين او من حد معين او من نتيجه معينه او ما الى ذلك، قال لنا علمنا يقول لي ايه؟ اني اخاف الله. اني اخاف الله بتعمل ايه؟ تعمل ردع للنفس. يعني ايه ردع؟ خليك كل ما تيجي تفتكر الكلمه دي تقول الجمله دي من القران. كل ما تفتكر الهم اللي عندك او الخوف اللي عندك دي تقول الكلمه دي شويه شويه نفسك، وهي كل شويه تفكرها. كل ما تخاف من الحاجه دي شويه شويه انت نفسك لما تيجي الفكره دي على دماغك هتلاقي حاجه بترد عليها تقول لك ايه؟ اني اخاف الله. لما تخاف انك ما توصلش لحاجه معينه، بتتعب كتير وتسعى وخايف انك ما توصلش، والشيطان بييأسك يحسسك ان مفيش فايده وان مفيش نتيجه وانك مش شايف حاجه ملموسه، اعمل رابط. وليكن رابط ان وعد الله حق. ربنا سبحانه وتعالى وعد المؤمنين في القرآن ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. ربنا سبحانه وتعالى وعد المؤمنين ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار. ربنا وعد ان الانسان لما يسعى ربنا هيعطيه سبحانه وتعالى، وان هو الفكره مش الاسباب، الفكره انك تسعى ربنا سبحانه وتعالى هيعطيك مش بالاسباب، ولكن انت لازم تعمل اللي عليك وتنتظر من الله سبحانه وتعالى المستحيل. اعمل الممكن وانتظر من الله المستحيل. فبالتالي انك دايما تعمل رابط لحاجه ترضع الفكره دي جواك. اقرا القرآن، خلي جواك فكرة معينة انت عايز تعمل لها الرابط، وبعدين اقرا القرآن ودور فيه وقول له يا بصير ارشدني. وخلي ربنا سبحانه وتعالى اسمع كلامه وهو بيكلمك. القرآن كلام الله، اسمع كلام ربنا سبحانه وتعالى وشوف ايه الآية اللي لما تسمعها والفكرة دي جواك هتردعها، مش هتخليها تقدر تسيطر على تفكيرك. وخلي الآية دي دايما رابط. يعني مثلا في ناس كتير مثلا لما يحصل لها أزمات أو ضوائق أو كده
يقول ايه؟ ولسوف يعطيك ربك فترضى. فكل ما نفسه تألمه او تقوم عليه او كده يقول لها ايه؟ ولسوف يعطيك ربك فترضى. مش هو ده الاخر، ده لسه. الم يجدك يتيما الله عوضك الجميل فقس على ما قد مضى. وبالتالي تعال نحل المعضله اللي حصلت لعلماء النفس والناس الاستشاريين والناس المستشارين والاطباء. ما نركزش في الماضي ونركزش في المستقبل. في حاجه اسمها الحاضر. ركز، خليك النهارده. في ليل وفي نهار، في ايام. ربنا قسم لنا الدنيا ايام. تعامل مع كل يوم على انه يوم جديد. بلاش تبتدي كل يوم محمل باليوم اللي قبليه، بهمه، بمشاكله، بخناقاته، بالطاقه السلبيه اللي فيه، كل حاجه. لا، ابتدي كل يوم يوم جديد على عملك شهيد. ابتدي كل يوم كأنه يوم جديد. حتى تلاقي ربنا سبحانه وتعالى لانه عارف ان احنا كبشر بنحب دايما الحاجات القريبه اللي فيها سعاده. مش يعني الانتظار وكده بيبقى صعب على ناس كتير، لحد ما بني ادم ربنا سبحانه وتعالى يربيه على انه ينتظر. يعني مثلا تلاقي ربنا سبحانه وتعالى في القران بيقول ايه؟ مثلا الايه بتاعت ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. في اخر الايه خالص شاء ربنا ان قبل ما الايه تخلص يقول لك وبشر الصابرين. البشاره جايه لك. البلاء والصبر والبشاره في نفس الايه. في نفس الايه. ربنا سبحانه وتعالى ما شاءش حتى انك تستنى الايه اللي بعدها. في نفس الايه. ربنا سبحانه وتعالى في الايه اللي ذكرناها قبل كده لما ربنا بيقول ام حسبتم ان تدخلوا الجنه، بسم الله الرحمن الرحيم، ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين امنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب. ده قريب قوي. ربنا سبحانه وتعالى ما يتكلم عن يوم القيامه يقول ايه؟ يوم يرونه بعيدا ونراه قريبا. ده قريب قوي. خلي دي مثلا رابط لكل حاجه انت منتظرها وشايفها بعيده قوي. فكل ما تيجي في بالك فكره انها بعيده قوي، النجاح، الدرجه الفلانيه، المكانه الفلانيه، الدرجه العاليه مع ربنا سبحانه وتعالى، درجه الخشوع العاليه، ايا كان الشيء اللي بتبحث عنه بعيد، خلي دي دايما الرابط بتاعك. يوم يرونه بعيدا ونراه قريبا. ده قريب. ان رحمه الله قريب من المحسنين. ربنا رحيم وقريب قوي من الناس ومن المحسنين. فرحمته قريبه مش بعيده. ومن اجمل الايات الآيات اللي جنب بعضها قوي اللي ربنا سبحانه وتعالى بيتكلمها وهو يعلم سبحانه وتعالى نفسيتنا عاملة ازاي. الآية بتاعت ايه؟ يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم. هي أول آية ايه؟ تجارة تنجيكم من عذاب أليم. فده الجزاء أصلا جه قبل هتعملوا ايه؟ دي التجارة. طب هتعملوا ايه؟ تجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. طب ايه النتيجة التانية بقى؟ يعني التجارة دي هتنجينا من عذاب الأليم ازاي؟ يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. تجارة لما تعملوا كده لأن ربنا هيغفر لكم هيدخلكم الجنة. خلصت على كده؟ لا. ربنا سبحانه وتعالى الآية اللي بعدها هتقول ايه؟ وأخرى تحبونها. يعني يا رب هو الجنة مش بنحبها؟ هو مغفرة الذنوب مش بنحبها؟ لا بنحبها. بس هو سبحانه يعلم إن احنا نفسيتنا دايما بتحب القريب. حتى في المتع ساعات في ناس تفضل متع الدنيا على متع الآخرة رغم إن متع الدنيا زائلة ومتع الآخرة خلود. لكن عشان بني آدم إيه؟ خلق عجولا. هو كده، هو اتخلق كده. فربنا سبحانه وتعالى في الآية اللي بعدها هتقول يقول إيه؟ وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. بعد ذكر الجنة ربنا يقول وأخرى تحبونها. إيه تاني يا رب اللي بنحبه بعد الجنة والمغفرة؟ لا، وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. البشارة جميلة. فدايما ما تبصش لبعدين. في حاجات البعدين بتاعها ما بيجيبش بعدين. ما تركزش على المشكلة، ركز على الحل. اللي فات مش مهم واللي جاي لسه ما جاش، الله اعلم هيجي ولا لا. خليك في الحاضر. ربنا خلق ايام، الايام ليل ونهار. ليل ونهار بيبقى فيه اذكار عشان تفكر نفسك دايما بان ربنا سبحانه وتعالى هو النافع، هو الضار، هو الرازق سبحانه. عشان تفكر نفسك بعظمته، بقدرته، بملكوته، بهيمنته سبحانه على ملكوته. عشان تطمئن نفسك وتطمئن بذكر الله سبحانه وتعالى. يعني حلقة النهارده ركز.
لازم تركز على اللي بيحصل النهارده، مش مهم اللي جاي بعدين ايه، ما تسألش لحد امتى، ما تسألش طب وبعدين اللي بعد، وبعدين ما بتجيبش بعدين. يا من تحن إلى غد في يومه قد بعت ما تدري بما لا تعلمه. انت مش عارف بكره جاي فيه ايه، خلاص سيبها لربنا سبحانه وتعالى. عيش النهارده، ما تقعدش تجيب لنفسك مشكله تقعد تفكر فيها، ما تركزش على المشكله، ركز على الحل. لو بايديك حلها، لو مش بايديك مش كل واقع هنغيره، في واقع بنغيره، في واقع بنتعامل معاه، تعامل معاها، شوف حكمه ربنا، تامل الحكمه. وزي ما قلنا الحلقه اللي فاتت، ارشدني يا بصير، اقعد يقول له يا بصير ارشدني، قول يا ربي يا ربي سبحانك الحكمه من ده ايه. خليك متأكد إن أيا كان الحكمة فهي أكيد خير مطلق، لأنها جاءت من الله سبحانه وتعالى، ورب الخير لا يأتي إلا بخير. عيش النهاردة، اليوم ونهار، وحدات عمرنا أيام، ليل ونهار. ربنا شاء إنها تتقسم كده في الدنيا، فركز. الماضي فات، واللي جاي لسه مجاش، طب وبعدين ما بتجيبش بعدين، ركز في النهاردة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد